Voilà. C'est bon، عملت كيفك، شد كادرويك خسرت اختار. Puisque انا يوتيوبر، نحب نحكي لكم كيفاش قاعد نعيش من ال passion تاعي. جاي. فلوسك. فلوس يوتيوب، puisque هبطنا برشا فيديوهات عام سنة يوتيوب. Bon، c'est simple، انا مازلت كي كملت قرايتي وكبت على 30 ودخلت المعترك الحياه. عسلامة، أنا الدنيا وانت اللي سمعت بيك كملت قراتك فرحان بروحك. حسيلو تو شبدا ضرب صحيح. ناني؟ انا في حياتي خدمت اكثر من 8 خدم و bien sûr كلهم في ال noir. ياسر حلوة وقتها. بالله تنجموا ترجعونا الضوء. Juste ما خلصتش فاتورة نتاع الضوء راهو. OK، مالا خليكم نقول لكم حرب ودمار. Désolé، حتى حد ما عملها نكتة قبل، donc لازمني نعملها في اليوتيوب game التونسي. هذا كان قاعد منه حاجة اليوتيوب game التونسي خاطر نجم تكترني بالورقة هذه. اقرب اقرب، اشد روحك بهذايا. Fitness، ولاد يحكيو برشا وبنات بابر. حلوة بنات بابر. قديمة قديمة. بيعطيني سيجار. لا. كي كنا صغار les parents بصفة عامة كذبوا علينا برشا. بلي فسالي انت، فسالي نوتات اللي جايبهم كيفاش تتعدى الباك بنتيجة باهيه ومن بعد تمشي faculté محترمه ومن بعد تدبر خدمة باهيه. انا هي خدمة باهيه تحكي عليها، انا خدمة باهيه، فما خدمة بركة باهيه الناس كنت تحب تخدمها، اللي تنجم تقول فيها الجملة المشهورة. Oui مونيا، اسمعني، annule tous mes rendez-vous، ماني جاي نخدم انا وخذ لي اول billet المالديف، OK؟ شباب، عندي لكم طليعة، هني اسرع حاجة في التيوح، اسرع من l'économie التونسية، هي طموحك كي تشوف ال marché de l'emploi التونسي. استنى استنى، هذوما des offres d'emploi، هذه قرايه، هذه 7 سنين بتاع احلام وامال، هذوما شهري يقعدوا فيها يعني باش ننتحر. طموح طموح زيد نقعدوا نخرنوا عليه برشا الموضوع هذا، اجا تراه نعملوا CV typiquement تونسي، وننصحكم في ال CV من خدمة طول لها اسمها تولي مهرة اكثر. Par exemple caissier، responsable fidélité client، modérateur نتاع page فيسبوك جاو plus 18 ويو، community manager، تخدم في ال quartier، chef d'agence، سراق، chef d'agence في بنك. و bien sûr les qualités نتاعنا كنا dynamique، motivé و ponctuel. و bien sûr ال défaut نتاع توانسة الكل le perfectionnisme. و bien sûr les hobbies نتاعنا الكل نحبوا المسرح. وهي الحكاية وما فيها انك حضرت على واحد يعمل في slam على الاستراد في الكافيتيريا نتاع ال fac. و bien sûr فما الاسطورة اللي تقول التوانسة الكل تعشق المطالعة، وانت اخر حاجة قريتها في cabinet نتاع dentiste. الاقتصاد التونسي في تصاعد، وهذا بفضل جهود السيد رئيس الدولة زين العابدين بن علي. او بالله يفسروا لي حاجة، شنو هي كيف هال lettre de motivation؟ خاطر الكل تعرفوا لي باش نعملوا هكا. Bon، disons عندك شهادك الكل ومخفف الجمال بكلمه CV، et surtout ما صارلكش انفصام في الشخصية في جراير les annonces d'emploi الموجودة غادي. Nous cherchons un jeune diplômé avec 3 ans d'expérience. Supposons سلكتها وكلموك على entretien باش تمشي تتبخر الدرجين من زمان وانت تكذب على الاسئلة اللي يسولك فيهم. عليه اخترت الشركة نتاعنا. Bon، الشركة نتاعكم بال réputation وال prestige qu'elle dégage، احسن choix باش نبدا ال carrière نتاعي. Bien sûr جيت l'entretien خاطر كان انتم كلمتوني 20 واحدة بعثت لهم. شنو تنجم تزيد في ال société نتاعنا؟ هذا سؤال très important. Donc à part les skills اللي نمترزهم وال software اللي نعرفهم، نحب نوصل بال société هذيا اللي تطلع ل réputation internationale، نكون انا واحد من les piliers هذوما. تمشي يا ربي شنو باش نزيدكم؟ تي ماني employé واحد اخر وشهرين اخرى باش تخلصوها. Et surtout شنو اكثر حاجة موتيفاتك باش تكون معنا في الخدمة هذه؟ Bon، اهم حاجة اللي انا جيت على خاطرها هي l'expérience الفلوس. الفلوس، جيت على الفلوس، حب ال money، حب نشري برشا حاجات، حب نشري ordinateur جديد. Un petit conseil، كان قالوا لك الجملة الشهيرة on vous rappellera monsieur، هذه بلغتنا العامة والدارجه والجميلة. وكان سلكتها باش تعدى ال phase نتاع ال négociation. انا امور négociation كي من الاخر عيطولي the wolf of حي الملاحة. Bon voilà, donc بالنسبة لل CV نتاعك ما عندي ما نقول، تبقى تو باش نشوفوا ال prétentions salariales. 2 ملايين ما نطيحش. Parfait، مرحبا بك معنا. ويجربوا ما يوافقوش على ال proposition تاعي. نعم، 1,800,000 كهو. الحقيقة راني حرب عمول négociation déjà. ها واش صار له؟ قداش صار له معناتها؟ شنو؟ 1,200,000. بالله سامحني سامحني. بصفة عامة باش تعدى ب deux phases في الخدمة، فما ال phase الأولى اللي مستعد تخدم فيها photocopieuse، machine à café، ولا حتى باكستاني في السعودية، وال phase بعد ما تترسم. عارفي c'est bon، راني مروح انا. فين ماشي؟ ما 3 تو. عارفي لازم نخطط على المغرب راه. المغرب ما 3 ومن وقت تصلي انت. شنو عارفي، راهي الدنيا مش كان خدمة وفلوس، راه واحد لازم يرجع لربي، ربي يهديك عارفك. ها لا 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 لا. اي عيش عيش عيش. صباح النور عارف. صباح النور، 10:30 توا. عارفي embouteillage وقت تعرف صباح ديما مبلع. وانت شو مدخلك في الحكاية؟ ما عندكش كهرباء وتسكن في التوره. كي عارفي تو الناس الكل يقولوا لك embouteillage circulation، ما تكلمهمش، جيت في انا يا فتاح يا رزاق. ونصحكم فرد مرة étudiants ولا تلامذه ولا اللي يخدموا على رواحهم انكم ترميو صحبه لطبيب خاطر باش تسحقوه برشا في ال certificat. ما عادش نحب نقرا، ما عادش نحب نمشي لل boulot، غبت 3 jours شم هواه يغدي zéro في الانشاء. عارف هي العادة حبش خرجني من مخو، كان ال prime تتنحى نصبح نطلب راس الشهر. نحب نعدي من توزيك وما نحبش نجيب بابا، الفلوس وال prime نحب ناخوهم الكل ما نركز في الدار. Certificat فرهت حتى تبرا، certificat عديه على حسب ما رضا، كح مليح certificat خايف على مكتوبي، certificat مرفق سموح جيس 10,000. ما كنت جاي فيها افعال وحاط في ال CV نتاعك très à l'aise pour travailler en équipe ونعشق ال leadership، مالا توا تحمل التشكيلة اللي باش تخدم معاها. اللي ما تعرفش شنو يخدم. Donc باش نعرف les employés اللي هنا déjà سي رامزي. مرحبا ولدي، عسلامة. Responsable، اش تعمل انت رامزي؟ والله en fait ingénieur en chef appliqué à l'informatique de la gestion, responsable tout ce qui est qualitatif et quantitatif des émotions des employés. اي اي مش تعمل بالضبط. والله مش تعمل بالضبط، نجيب قهوة ونخلص معناتها، فهمت؟ المنف حقا ما قلتلكش باش البارح خرجنا نسهروا، يختار بينا كان با استنى يا اخي. لا en plus عرفت على طفل ياسر محلي، ما فهمتش علاش ظفري تكسر. والله ما عندكش فكرة قداش ما يهمنيش. والله c'est très intéressant. كل من جاي هذا يتفك لي ساعة من وقتي تحكي لي في حكايات ما عندي ما يزيدوني ما ينقصولي. بنتي ولا اخر نمشي نخدم على روحي باش تطرد انا. مازالت لي كرتوشه ويطردوني بنتي صعيب الوروق. المحطوط حطان. اي باهي سلوى تبصي الاحمر بالله. اسمعني نفكرك اللي انت stagiaire. اي stagiaire، اما ولد اختك PDG. اكتاف الفدلوك. هيا صباحكم بالخير. صباحكم بيه، اهلا يا ميمي. ديما عطيتها يضحك يضحك يضحك. ايه صحيح يا معلم، امشي تمشي، ايه اطلع وقول عليا امشي كده. يا سيدي صباح يا ريت جاك message يا حلو. اما يا بني ça va ديما تطبع دوك عليها صاحبي، ça va جاوك بيه. شنو هو ورقة شنو هي الساعة هذايا؟ هذايا marketing، تو تفهم في ال marketing صاحبي. ايه شبيك من نرفزتي؟ هايكا مرة اخرى. ايه اي c'est bon c'est bon، دخلت دخلته. القفاف. سلمى ايش تعمل؟ تلعب بس نحن عندي يا شيخ. خدمت اليوم معقول وقت خدمة تو هكا عملتوها هكا دوسي السي عماد. ادخل. سي. سي عماد، السلام عليكم. عسلامة يا تفضل. لاباس احوالك؟ الحمد لله، تفضل. خلينا نعرف باش نكملوا الخير. 5:30 سيدي. اما جماعة خاطر بيناتنا ما نحبش نحكي، المهم نروح 4:30. برافو. وراسك. نحبش نحكي. باهي OK نضال. شكرا يا سي عماد، عايش ربي يفضلك سي عماد. بارك الله فيك. عايش الله مسلمك. OK نضال، OK. موهك كالعادة. OK نور بيك. عايش. وفي هرم السلطة ذيا باش تلقى العرف اللي هما بيدهم انواع. العرف الخواف. عرف خارج بكري اليوم. ايوه خدمت. شكون خدمت؟ خدمتها؟ لا اما قدمت بالكدا. والوالدة غدوة مريضة. ان شاء الله لاباس. عايش عارف وحدك، اقوى عارف البيت. عايش عارف، عايش عارف، عايش. العرف المكرس. توا 5:30، احنا كانوا 5:30. ايوه من بعد ما. العرف الصعيب. سلام عارف، نجم غدوة ناخذ النهار. باهي ما صار شيء، باهي برك. العرف القلاب. نديرو بعضنا نطلعوا مع بعضنا شوية شوية، يا اخي الشركة شنو هي بريتو؟ خدامه تقفلوا بعضنا، تيدا كتير تشوف كيف نطلعوا، وقعد معنا عشير، شنو هو توا؟ كنقول لك عرفك الجملة ذي راهو contrat oui bien sûr، 3 ايام يكون عندك avec les droits الكل يا سيدي، امورك كل منظمة، juste نقفوا شوية مع بعضنا. وكان نكمل لك بالجملة ذي راهو يا سي المنجي، يا سي المنجي ربي نصبروا معنا، والله معروف راني اخي عمريش قلبت عبد، انا عمريش قلبت عبد في هالشركه، 3 ايام ونصبر لكم شهريكم، ماهيش هكا. كان نكمل لك بالجملة الشهيرة ذي راهو نسيت. وفما واحد اخر زاد يخدم في الشركات الكل، ما يخدمش في خدمته صحيحه وحتى حد ما ينجم يطردو. شنو؟ حتى نخدم على روحي راه. باهي لحظة. وزيدكم زيادة، الخدمة قد ما يكثر في العباد قد ما يكثر فيها التكمبين والحفران والتكعبير. du coup كانت زعيقتك جاية باش تحلبلها من بعيد. اسمعني انت شنو تخدم على البارح في الليل؟ عطيتها لي البارح في الليل، توا 8 تاع الصباح، وقت supposé نخدمها. بالك توا دارت شنو قاعد هكاك؟ هاي جماعة انا réunion. يعني جيت حتى انا؟ لا انت ماكش مستمع شنو، bye bye. الحشوة غاضبة. وهي التكنيك الوحيدة باش تهرب من تزعيكة. bon احمد، كلمتك اليوم باش نحكي معك في موضوع. les résultats نتاعك sont négatifs و satisfaits bien. انت هكا تكون activit carte الفخ نتاعي. الكارت هذه تسمح لي اني ن démissionner قبل ما تطردني. فما خدمة presque 80% من ال génération تاعي خدمة وانا ما خدمتهاش. Centre d'appel. Déjà اول ما تدخل الخدمة ذي يفكوا لك l'identité نتاعك. مروان قلت لي اسمك فرانسوا، صابرين، سوندرين، وتكسير الكرايم نتاع les supérieurs اللي يعصوا عليك صباح وليل، واخرتهم ال client. Vous avez espèce de merde. ايش عملت؟ شوف التطوير بتاعنا يا بزي طاح، عملت يا بزي، عملت. Déjà الحمد لله نحن من 2011 خدمنا على تكنيك تكنتر اي واحد عايش في الغرب الكافر. Oui monsieur, oui. Oui. Bon, je vais vous dire quelque chose. الله أكبر. Bon هو finalement واحد يقول عليه واحد يكسر في كرايمو وصباح عيش اكل المسلسل المكسيكي نتاع يوميا. سامحني. هذا كل نعيشوا فيه على لقطة واحدة. شهريتي. شبيك بطيت عليا؟ تعرف لو جاي كاها وعارفك بخير يصيبني كي نمخر. والله ما يسوى أعيش الدنيا دونك، لا ولا تسوى. déjà l'occasion باش تمشي وتخليني، كيفاش نعمل بعدك انا؟ كهو لو جاي كارك تعلم تستحفظ بعد. شوف هو الحقيقة راهو ال salaire ك تنجم تحكم فيه، du coup لازمك تتحول entrepreneur. فما حاجة مهمة باش تنساها. نو عندي سنين ما نعرفوش سنين نو. وتصيك باش تحل startup ويصير فيك هكا. قلت لي ماشي ال projet نتاعكم فلوس امانه فينا فلوس. انا فضلك فينا فلوس. انا ندخل الشباب عندك فلوس. عاونا عندك فلوس. وكانك dangereux في راسك وما تحبش برشا الاوراق تنجم تولي freelancer. فما اللي عشتو هكايا bien اي trop bien vas-y لحظة برك deux secondes. Ouais, car. 2500. Ouais, ça marche. Allez. عندكم الريم تاعي c'est bon, سالكوا لي اموري. هاي, à plus. OK. Voilà. Voilà, c'est bon. 3000 دينار. وفما الاخر مسكين يجري على خبيزه اما عطاو للجبري بيتزا. c'est bon حطيت لك l'affiche مريقله ما فيها حتى ربع كتيف باش تمشي تطبعها توا. باهي باهي حسوا توا شنو يمشي يقول لي. باهي sinon وقتاش نجي نخلص؟ الحاصل في تونس حتى حد ما في بلاصته امور خدمة، اولهم الوزراء، القضاء شدته مافيا والحكومة شدينا خلايك. discours كله شعبويه c'est fait. اخت تفدليك بالحق sérieusement الولاد اجا نتفاهم ولا حاجة. انا اللي وجع لي قلبي راهو انه فماش كائن في تونس ما خممش انه يخرج منها définitivement. انا بيدي وليت نخمم فيها. du coup انا ننصحكم اجا نتلموا مع بعضنا نوليو يد واحدة ونتشاركوا في الترويجيه ولاو كنا des instagrameurs.